صورة طلع واضح. متوضي يا مسعدة وبعتك على الشط أمين ما نتبرك. يا ولد استغفر الله، انا اطلع الشيطان، اطلع الشيطان. طاب المحل. الله يرضى، الله يرضى. Tiene miedo. بسم الله الرحمن الرحيم. بغداد الحرية 21/11 يوم السبت. أمطار غزيرة ورعد. الرصيف بعد ما قام يبين الأرصفة. هذا كهرب، هذا مصيبة، هذا كهرب.
لحظة إنقاذ العوائل، لا زالت هناك عوائل عالقة من البيوت. اكو بيت هاي الحكومة العراقية. شوف التبليط الزين، شوف الناس شلون خطية، شلون تمشي على التبليط. ان الله بدأ. طبعا شباب عذرا هذا شط الفرات هنا النقل يعني، عذرا على المقطع يعني، انه مو مبالغة، بس هاي العالم بالغ فروع. ليش احنا بلد الحضارات، احنا بلد نفطي. هيك شوارعنا من الله لا يوفق هاي الحكومه، لا هي ولا احزابها ولا برلمانها. ان شاء الله بجاه الحسين بعافيتكم وبجهالكم. ليش انت قاعد ورا صبات وقاعد بنص الخضراء وما تعرف شنو المطر؟ تمطر عندك ما تمطر مباع العالم. هاي الفقره، هاي العالم، هاي باب رزق. ليش؟ مو احنا بلد الخيرات، احنا باع العالم خطيه تحزمت منها السباع. ليش؟ ما عندهم مجاري، ما عندهم لا مي لا تبليط. هاي عاصفة حاليا تضرب بغداد، عاصفة. السيارات وقفت السيارات، ما تقدر تمشي. أنا هسه واقف حاليا بالسيارة. تفضل. حالوش